السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد عبد الكريم من قناة أهداف ويب. طبعا بقالنا فترة كبيرة جدا ما نزلناش أي شروحات تخص المحاسبة، واكتفينا بس إننا نتكلم في مجال الربح من الإنترنت. بس النهاردة جايب لكم شرح مميز جدا جدا لأي حد شغال في المحاسبة، أو حتى لو مش شغال في المحاسبة وعنده محل تجاري أو مشروع صغير، أو عايز يعمل قاعدة بيانات لحاجة معينة. فانا جايب لكم النهارده شيت كويس جدا هتقدر عن طريقه تعمل قاعدة بيانات للعملاء التابعين ليك. طبعا احنا مش هنتكلم كتير، احنا هنخش على الشيت وهنوريك ازاي تقدر تستخدم الشيت ده طبعا شيت اكسل مصمم بشكل احترافي زي ما انتم شايفين. هنفتح الشيت دلوقتي وهنشوف البيانات بتاعته وهنشوف ازاي نقدر نشتغل على الشيت ده. طبعا اول ما بنفتح شيت الاكسل بيظهر قدامنا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. دي صفحة تسجيل الدخول، يعني بدل ما يكون مثلا عندك عملاء والبيانات العملاء بتاعتك دي بيانات سرية مش اي حد طبعا يخش عليها، فانت هتسجل بكلمة سر واسم مستخدم عشان طبعا تقدر تخش وتسجل بيانات العملاء الخاصين بيك او الخاصين بالمشروع بتاعك او حتى المحل بتاعك. فاحنا اسم المستخدم عاملينه اسم افتراضي وهو اسم الموقع بتاعنا اللي هو رابطة المحاسبين العرب. ده اسم المستخدم. كلمة المرور هنكتب من 1 ل3، وبعد كده هنقول له دخول. بيبتدي يدخلك على الصفحة الرئيسية للبرنامج بتاعنا أو للشيت بتاعنا. وزي ما انتم شايفين ده نموذج إدخال بيانات، يعني انت شخص شغال في مكان معين وعايز يكون عندك قاعدة بيانات بأسماء الناس اللي انت بتتعامل معاهم، سواء مثلا الناس دول بيشتروا منك أو محلات أو أيا كان. عايز تعمل قاعدة بيانات بالاسم برقم الموبايل بالعنوان بقيمة المشتريات بالفلوس اللي عليه بالفلوس اللي ليه. كل ده هتقدر تعمله من خلال الشيت ده. طبعا زي ما انتم شايفين اول حاجة بتبتدي تعملها انك بتدخل بيانات الاشخاص اللي انت عايز تسجلها. اول حاجة بتكتب الاسم بالكامل، فانت بتكتب مثلا وليكن محمد عبد الكريم. ده اول اسم انت هتسجله او هتتعامل معاه. رقم الموبايل بتاعه بتبتدي تدخل رقم الموبايل، اي رقم موبايل طبعا، مش شرط يكون رقم صحيح، بس لازم طبعا لو انت عايز تعمل قاعدة بيانات تكتب البيانات بشكل سليم. بعد كده بتكتب العنوان وليكن مثلا الفيوم. بعد كده بتكتب قيمة المشتريات، محمد ده شرى من المحل بتاعي بفلوس قد ايه، وليكن مثلا محمد شرى ب1000 جنيه او ب10 تلاف. محمد ده ليه عندي فلوس او عليه فلوس، فهو مثلا محمد شرى ب10 تلاف وانا ليه عنده مثلا وليكن 500 جنيه. زي ما انت شايف ده انا ليه عنده 500 جنيه. لو هو اللي ليه عندك فلوس بتكتبها في الخانة دي. وارد طبعا ان شخص يشتري منك بفلوس كتيرة ويسيب لك فلوس تحت الحساب، فانت بتحطها في الخانة دي. لو انت اللي ليك عنده فلوس بتحطها في اول خانة، لو هو اللي ليه عندك فلوس بتحطها في تاني خانة. وبتبتدي تملى بيانات العملاء بتاعتك بالشكل اللي انت شايفه ده، وبعد كده بتعمل اضافة. وزي ما انتم شايفين قال لك تم ترحيل البيانات بنجاح. ده اول عميل احنا ضفناه، وتقدر بنفس الشكل ده كده تضيف اكتر من 10 تلاف عميل. انا عامل لك الشيت ده بياخد اكتر من 10 تلاف عميل. ده كده الشكل. ولو طبعا حبيت تخش على صفحة البيانات وتشوف الحاجات اللي انت سجلتها، فبتنزل تحت على صفحة البيانات بتلاقي كل البيانات متسجلة في المكان ده، وتقدر تدوس على رجوع هيرجعك على الصفحة دي. ده كده بالنسبة لموضوع إضافة الأسماء. بالنسبة لموضوع البحث، أنا مثلا عندي وليكن فعلا 10 تلاف عميل وعايز أبحث عن أي حد فيهم، فأنا زي ما كتبت الاسم هعمل بحث، هكتب مثلا محمد عبد الكريم وهبتدي هعمل بحث. هيبتدي ينزل لي كل البيانات بتاعته زي ما انتم شايفين بالشكل ده. عايز تفرغ البيانات بتفرغ البيانات عشان تشوف اي حاجة تانية. نفترض مثلا ان انا عايز اعدل البيانات الخاصة بمحمد عبد الكريم، فانا باجي بعمل بحث طبعا على الاسم بيظهر لي البيانات، ومن خانة التعديل ببتدي طبعا اغير الاسم وليكن مثلا اخليه محمد عبد الرحمن مثلا. ونغير برضه في رقم الموبايل بتاعه، ونغير برضو في العنوان نخليه مثلا القاهرة،
ونغير برضو بدل ما احنا اللي ليه عندنا، بدل ما احنا ما هو اللي ليه عندنا احنا اللي لينا عنده فلوس، نخلي هو اللي ليه عندنا فلوس، نخلي مثلا هو ليه عندنا 1000 جنيه، ونبتدي ندوس على تعديل. زي ما انتم شايفين قالك تم تعديل البيانات بنجاح. لو رحنا لصفحة البيانات هتلاقي البيانات اتعدلت، ونرجع برضو للصفحة الرئيسية من المكان ده كده زي ما انتم شايفين. لو طبعا دوسنا على محمد عبد الكريم ودوسنا بحث، زي ما انتم شايفين الشيت عطاني خطأ، لان الاسم ده خلاص ما بقاش موجود. فانا بضغط على كلمة اند وخلاص، على كده الموضوع ده موجود. فانت لازم عشان تبحث لازم الاسم يكون موجود، لا اما الشيت هيديك كلمة خطأ. نفترض مثلا ان انا عايز احذف الشخص ده. طبعا قاعدة البيانات الشخص اسمه محمد عبد الرحمن، هنعمل بحث باسم محمد عبد الرحمن، وهنعمل بحث هيظهر لنا البيانات بتاعته. انا مثلا عايز احذف محمد عبد الرحمن، فانا هضغط على خانة الحذف، هيقول لي هل تريد حذف البيانات بالفعل، فانا هقول له يس. كده حذف لي بيانات محمد عبد الرحمن. هندوس على صفحة البيانات هنلاقي بالفعل البيانات دي اتحذفت. نرجع تاني على رجوع. الشيت برضو بيدعم الطباعة، يعني انت مثلا تقدر تدوس على طباعة بيطبع لك كل الشيتات او كل الاسماء اللي موجودة. الشيت برضو بيدعم صفحة الدخول، لو عايز ترجع مرة تانية لصفحة الدخول بتدوس على صفحة الدخول وبيبتدي يرجعك على الصفحة اللي انت عايزها. طبعا برضو تنويه مهم، ان انت بعد ما بتخلص كل البيانات بتاعتك وبتملى كل البيانات بتاعتك كده انت خلاص ضغطت على الدخول. بعد ما بتملى كل البيانات بتاعتك وبتظبط كل حاجة ليك بتدوس على صفحة الدخول وبتدوس على خروج. بعد كده بيقول لك هل تريد الخروج من الشيت بالفعل، بتدوس على يس. هو كده بيسيف لك كل البيانات اللي انت سجلتها على الشيت. يبقى انت كده حفظت كل البيانات. لما تخش مرة تانية بيدخلك على نفس الصفحة الرئيسية، فبتكتب طبعا الاسماء، الاسم المستخدم وكلمة السر بتبقى متسجلة، وبتدوس دخول على طول وبيدخلك على الخانة دي. دي طبعا كان شيت سهل وبسيط تقدر من خلاله تعمل قاعدة بيانات كبيرة جدا للمشتريين او العملاء التابعين ليك، سواء انت شغال في محل او شغال في مصنع او شغال في شركة، تقدر تعمل قاعدة بيانات احترافية. وطبعا الشيت ده ان شاء الله هسيبه لكم في اسفل الوصف في الفيديو، تقدر تحمله وتستخدمه بكل سهولة. طبعا اتمنى ان الفيديو يكون مفيد. لو عجبك الفيديو اعمل لايك للفيديو واشتراك للقناة، وما تنساش طبعا تنزل في الوصف تحمل الشيت عشان تقدر تستفاد منه. اتمنى طبعا ان افيدكم مرة تانية، وان شاء الله هنزل لكم شيتات كتيرة نفس الشيتات دي، وان شاء الله برضو هيبقى في شرح. لو عايزين شرح للشيت ده ازاي انا عملته هنزل لكم برضو شرح ليه. واي حاجة انتوا هتطلبوها اكتبوها في الكومنتات وان شاء الله ننزل لكم شرح وتفسير ليها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.